أول كلامي أصلي على النبي الغالي عليه الصلاة والسلام، وأبعت سلامي وأقول يا مصر في العالي، تفديكي نفسي وأهلي ومالي وعيالي، واللي عديكي فديكي غيره 100 مليون، وإن قلت يا رب 100 مليون ده عيالي. اللي بنى مصر خلى مصر عليوي، لجده كان الملك ولا كان أبوه خديوي. اللي بنى مصر وبيبني ولد منها، وجابها وسط القلق علشان يطمنها. يا مصر يا أم الكرم، يا أم السما الصفية، يا أم التاريخ محترم، يا مكفية وكافية. مرت رياح الزمن راحت بلاد في الخلا، وبلاد قسمها البلا وفضلت في العافية. يا مصر يمضى الليلة دايما على عيالك، في عينينا شلنا العلم وقلوبنا ده عيالك، وعين إله السما في الشدة وعيالك، يلي في برد الشتاء أرضك إيدين دفية. يم الرجال الجبال، يم الشباب المر، طعم الهزيمة حلف من حلقهم ما يمر. مصر السما للعيون حتى اسألوا نصرها، خسران حياة اللي قرب بس من صرها. لو يوم خزلها الزمن ربك بينصرها، حتى النجوم في السما والبحر قبل البر، لو مس قلبك ألم بيقولوا بعد الشر. يا شعب جيش في البلا، يا جيش برتبة شعب، يا مدرسة مرجلة بتخطي فوق الصعب. الحل في المسألة، والمسألة كرامات، واللي معاه ربنا مهما خفوه يظهر. والمصري مهما سكت عمره ما ينسى التار، يسكت سكوت سخرية لكن مش استهتار. يا مكام علينا أتى مرة إنجليز وفرنسوين وتتار، كان التراب قبرهم ودفن الاستعمار. 67 وكان الجرح كسر وعار، داسوا الرجال على الألم رفعوا الكرامة شعار. عاشوا على حلمهم والحلم كان كشاف، ومن سمع عنهم في الحرب غير من شاف. أشرف حروبك يا مصر في حرب الاستنزاف، وهجل معاد يا زمن وعدو دفع التمن. يا جيشنا يا مؤتمن، والمصر عاد بمعاد، أكتوبر المنتصر عدى خطوط النار. ما كانش فسحة في جنينة، كان جناين دم، والرملة صايمة وساعة الصفر شايلة الهم، وسينا طفلة خدوها من إيدين الأم. الله أكبر وساعة النصر قادت نار، الله أكبر عبرنا الصبر كان صبار. الله أكبر يا مصر العزم والإصرار، أيوة اللي رشك بمية رشناه بالدم. حسبنا عمر المرارة طلعوا 6 سنين، من شهر يونيو الحزين حتى حدود تشرين. حلفنا لن ردها حق السنة ساعة، والمصر في الرد حر ونار للساعة. طرنا وعبرنا وكانت حرب 6 ساعات، الله بجاه النبي يرحم أبوك يا سادات، ويخلي جيشنا ورئيسنا وأزهر الكرامات، وتعيش بلدنا عزيزة لحد يوم الدين. يا رب لجل النبي تحمي حبيبتك مصر، يا رب لجل النبي تحمي كنانتك مصر.